خابرني زوجي كالي عازم جماعتي على سحور واكيد انا ما راح اقصر واخليه يفتخر بي. شنو يفتخر بيك؟ راح تجيب لنا كأس العالم هنا للعراق؟ خلونا نبلش ونشوف. بديت بالفطار صناعية، لعد وين مصنوعة؟ بالصين؟ انه بابا ايش قد مسوية؟ ولد شنو المن عازم؟ بعد تناسق 3 صاجيات و700 فطيرة، كمية التناسق اللي عندك مو طبيعية. وصينا على كباب، يوم انك موصي على كباب عليش مسوية صاج وفطار؟ شنو المغزى من هذا الشي؟ بدأت تخبز. يمه يمه يمه، ولد شنو عازم العراق؟ انت عازم العراق؟ موكب عندك، ايش دعوة هالقد خبز؟ سويت سلطة وخضرة، طليان هالقد حاطت لهم خضرة. شنو هذا تشريب؟ جاي من فاجعة. السفرة ما شنو ما تخلى من السمك، ما تحلى لو ما تخلى. هسه شنو السالفة؟ تلمن عازم الفايكنج كل هذا الاكل؟ كيكة شغل يدي. اخ اخ رقي حتى ما يعطشون، ان شاء الله دومهم يعطشون. الحمد لله خلصت العزيمة وزوجي قال لي الزم زوجك واقطع ال 42 على.